مرحبتين ومرحبتين، وين هالليكي وين؟ وينكم يا جماعة؟ وين اللايكات؟ وينكم يا سبسكرايبرز؟ وينكم يا مشتركين؟ كيفكم؟ أخباركم؟ كله تمام؟ وين؟ لا عم نشوف لايكاتكم ولا عم نشوف تفاعلكم على القناة. 3 أرباع العالم عم بيشوفوني مش مشتركين؟ ليه؟ اللي عم بيشوفوني ومش مشتركين، ليه منكم مشتركين؟ في كبسة اسمها سبسكرايب، اشتراك بالعربي، بسوق فعلوا زر الجرس توصلكم كل شي جديد عم ننزله. طيب بلا طول المقدمة، ما تنسوا أكيد فهمتوا ليش هالمقدمة. ما تنسوا سبسكرايب، لايك، شير، اوكي؟ وكومنتات على الفيديوهات، طيروا شوي الفيديوهات. اليوم وصفتنا يا جماعة حلوة، لا الحلوين مثل ما نقول. هي المفروكة اللبنانية بس على طريقتي أنا. المفروكة اللبنانية اللي انتم بتعرفوها، اللي بتنعمل بالسميد مع الزبدة، وبيحمص السميد على النار وبيحط له قطر والى اخره. اليوم حفرجيكم طريقة مختلفة، هينة، سريعة ووفرة للمفروكة انكم تعملوها بالبيت وتطلع طيبة وتحلوا هلا تمكن بهذا الشهر الفضيل. خلونا نبلش. مثل ما قلت لكم وصفتنا اليوم هي المفروكة بس على طريقتي. انا هستعملها توست محمص. انا اليوم رح استعمل 3، انتو عندكم تستعملوا حسب الصينية اللي بدكم تحطوا فيها. انا صينيتي كبيرة شوي، رح استعمل 3 يغطوها. رح استعمل 2.5 كوب سكر، 3 كواب مي. زادف شاي، شاي بدي اشرب انا وياكم شاي اليوم. مع سهل وموارد، ربع كاسة بربع كاسة، كاسة شاي او كاسة متة. هلا لا الشاي للوصفة مش لنشربه نحن هلا، اوكي؟ هلا حابين تشربوا شاي اهلا وسهلا. خلونا نبلش على النار فرجيكم كيف تكون وصفتنا لليوم. رح نبلش اول شي انه ننزل السكر على النار ونحط فوقه المي. سمعتك لا مش عم بعمل القطر عم بعمل منين. هيدي عم نعملها للباز تبع المفروكة او للقاعدة تبع المفروكة. بعد ما حطينا المي والسكر بنحركهم شوي تيدوبوا معنا. بدنا نحط هذا مش ظابط اليوم معي. بدنا نحط ظرف الشاي. نتركهم يغلوا. عم نظبط شوي الكارت اشعاع مظبوط. اوكي هلا ظرف الشاي حيعطيها لون للقطر اللي معنا هلا هون، اذا بدكم تسموه قطر، اوكي؟ فبدنا نخليهم يغلوا ويصير لونهم شاي تقيل، يعني لون الشاي التقيل، على قولة اخواننا السورية اكرك عجم شي هيك. يلا هلا بطنجرة كبيرة بدنا نحط تقريبا شقفة زبدة، تقريبا بتطلع شي 20-50 جرام حسب قديش عم تستعمل كمية التوست اكيد. بدنا ندوبها ونسقط فوق التوست. يا جماعة انا عم بستعمل اليوم توست جاهز محمص، انتو فيكم بالبيت اذا عندكم فرنجة مثلا قديم تحمصوه تعملوه بنفس الطريقة. اذا عندكم توست طريقة قديم كمان يمشي معكم. شو ما فيكم تحطوا محل التوست، بس انا صراحة ما عندي شي قديم اليوم استعمله، كله عم باكل. مش شايفيننا نصحان؟ شو يا جماعة نصحان او مش نصحان؟ حطولي بالكومنتات بالتعليقات يعني.
بنكسرهم شوي صغيرة ما بيأثر، رح يرجعوا نحركهم على النار، نطبخهم على النار لهلا. بس بدكم تنتبهوا ما تحترق معكم الزبدة، يعني تحطوها على نار نايصة مثل ما بيقولوا، خفيفة. كسرون شوي بالمعلقة إذا بدكم منه مشكلة. وهون الشاي اللي بعده على النار بلش ياخد لون، بنبلش ننزله شوي وشوي فوقا. ما دفعت مش درجة وحدة. هلا أنا عبالكم شاي بس إنه هي قطر ملون ومنكه بطعمة الشاي. طيب يا جماعة، هلا أنا عم نزل آخر وحدة من الشاي مع التحريك المستمر أكيد. هلا هون بدنا نتركهم شوي يغلوا على النار، ينشفوا معنا مظبوط على النار، وبنرجع لكم. هون تقريبا صارت الطبقة التحتانية المفروكة جاهزة معنا. بنزيدلها مزهر والموارد، خليهم نقلبها تاخدوا بالهم مظبوط. كده عملية أنا على النار، كنت تبغوا ما تلدع معكم. هلا نتركها تفتر شوي وبرجع لكم. وفي شغلة يا جماعة، يمكن تاخد معكم شوية مية زيادة حسب نوعية التوست، المهم تكون معكم عجينة متماسكة تقدروا تستعملوها. طيب يا جماعة، بعد ما خلصنا على النار أنا حطيتهم بجوتة يبردوا معي أسرع. مين منكم بيعرف ليش اسمها مفروكة هالأكلة؟ ما حدا؟ ما حدا بيعرف؟ طيب هيدا اسمها مفروكة، يعني بيفركوها رقبتها، بيفركوها بيدعكوها يعني. بدنا نعملها بهالطريقة. هيدول شايفينهم هلا بنمعسهم نفسكها. هلا بنكفي فرك تيروح معنا هاو الحبوب اللي بقلبه طبيعي. فيكم تفكوها هيك وفيكم تدعكوها دعك مثل ما بتدعكوا الكبة. بيقدروا يدعكوها لتصير لون واحد يعني 100% تصير هوموجين أو تصير مزيج واحد. بس بدكم تنتبهوا إنه تكون فاترة معكم وما تحرقوا حالكم، يعني مش أكتر. خايف عليكم أنا. هلا صار الوقت إنه نحطها بالقالب. هلا فيكم تحطوها بالقالب، فيكم تحطوها بصينية، فيكم تحطوها بجوة ازاز، بس أنا بفضل تحط بالقالب تتقولى مثل ما انتو بدكم على حالكم. فيكم تعملوها بالقالب العجين الصغير هيك بورسيونات صغيرة أو حصص صغيرة، يعني كل صحن بصحن تسكبوه. بس إنه نحن عم نعمل شي كبير هون. طاولتين خشخاش فوق بعض وتبسوها بقلب الجو، قلب القالب. من بعد ما طبسناها وغلسناها وظبطناها ورتبناها بنغلفها مظبوط ونفوتها على البراد مدة ساعة لساعتين تا كانت بردت مظبوط معكم وجمدت مظبوط معكم. بنرجع بنفرجيكم شو عم نحط على وجهها كيف حنقدمها. هلا شلناها من البراد، سقعت مظبوط معنا وجمدت مظبوط. جمدت مظبوط. هلا اذا بفتحها من هون شفتوا هيدا بتضلها مثل ما هي بقلب القالب. هلا شو ناقصها يا جماعة؟ أكيد
اكيد مش عارفة شو القشطة. انا اصلا انت كمان؟ لا ما بدك اكيد القشطة. طيب يا متابعيني الأوفياء، مين منكم بيتذكر القشطة؟ أكيد أختي بتتذكرها يعني، مش حأسألها أختي، عم بسألكم أقولكم يا جماعة فيكم تجيبوا قشطة من السوق تدفعوا حقها دكة هلا بالأوضاع الاقتصادية يعني، أو فيكم تعملوها بالبيت من الحليب العادي. بس الحليب العادي رح يعطيكم كمية كتير قليلة، يعني أنا هون عامل لتر حليب، طلعوا قد ايه طالع؟ عملتهم قبل بوقت تقدر سقعهم. ما طول عليكم الفيديو، بما انه فيديو القشطة نازل عندي على القناة، رح احط لكم فيديو القشطة انا بصندوق الوصف، رابط الفيديو. رابط الفيديو بصندوق الوصف. فوتوا على صندوق الوصف، فوتوا على رابط فيديو القشطة، تقدروا تخلصوا هيدي الريسيت او هاي الوصفة. بدنا قشطة مفروكة، لأنه يا جماعة إذا حنعمل القشطة بنفس الفيديو حيطلع الفيديو كتير طويل. الفيديو الشيف عامله سابقا على الفيديو، رح نحط لكم رابط الفيديو بصندوق الوصف لتعرفوا كيف عملناها بالبيت. هلا في طريقتين في احكي عنها. احكي. في طريقتين تعملوها بالبيت، طريقة انه تعملوا قشرة الحليب، بس هيدي الطريقة بتطلع لكم كمية كتير صغيرة وبيكون والحليب كتير غالي اليوم. فهيدي طريقة الشيف هلا وفيرة اكتر وبتطلع لكم كمية اكبر بكتير. فنصيحة مني فوتوا على رابط الفيديو بصندوق الوصف واعملوا القشطة اللي عملها الشيف عم بيحطها هلا على المفروكة تتوفروا على جيبتكم، لانه بنعرف الوضع الاقتصادي هلا بلبنان لكل العالم وقديش القصص غالية، فنحن عم نحاول قد ما فينا نوفر عليكم. صحيح شيف؟ خي ريحتني من الحديث كله. طيب يا جماعة، حطينا القشطة اللي أنا عاملها. بدنا نزين على كل واحد بزين على ذوقه، يعني كل واحد بترجع له شو بده. فيكم تقدموها هيك تحطوا شوية عسل على وجهها أو شوية قطر، بس هي أصولا بتتقدم على القلوبات. فأنا عامل اليوم شوية فستق حلبي، مش طحنهم كتير ناعم، فرمهم على السكين ليطلعوا شوي خشنين بيعطوا منظر أحلى، ولوز هيك شي على الخفيف يعني، لأنه بلا القلوبات وبلا هالزينة بيطلع منظرها فالصو على الكاميرا. هلا مش ضروري تكتروا القلوبات لأنه بنعرف إن القلوبات غالية، يعني أنا عم بحط شوي زيادة هون تا يبين المنظر على الكاميرا مش أكتر، بس بيني وبينكم في أطيب من القلوبات معه. في شغلة قطعتها بلا ما تعرف. القطر ما بتخلي شي ببطنها. هلا من شوي قلت لي خي حكيتي عني، بعرف انه تعبان وعم تشتغل وعم تطبخ، بحب ريحك شوي من الحكي. مثل ما قالت جيانا قطعت القطر بلا ما خبركم. ليش؟ تحت الهواء. لأنه كتير هين، هو عبارة عن كوب سكر، هو عبارة عن كوب سكر، كوب مي، ما زهر ما ورد ما قصة حمض، وبتسخنوها شوي على النار وبتتركوهم شوي تيبردوا وبترجعوا بتحطوهم على وجهه، ولا أهم من هيك. فمش ضروري ارجع اعملكم اياها يعني. بس لما ناخد ما نطول الفيديو رح احط شوية لوز على الداير هيك كم حبة. يا جماعة في منهم بحبوا يحطوا او بحطوا لها زهر الليمون اللي بيجي محطوط على الحلويات العربية، اسمه زهر الليمون، لونه اورانج او لونه احمر. او مربى الورد او شو زهر الليمون او زهر ما هي الورد، زهرة الليمون هي عم تحكي عنه. مربى الورد بيقولوا كمان. فيك تسميه مربى الورد، بس ما
مش الكل بيعرفوه مربى الورد. عرفتوا اياها؟ اذا عرفتوا اياها حطولي بالكومنت بالتعليقات. هذا القطن نحن عملناه، نحط شوي على الوجه، او بالكم انا مش هحطه على الوجه، رح لنا هدول القطيات يا جماعة، مش يتحط على الوجه لسبب، كل واحد بحط بصحنه قد ما بده. هذا صحننا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، وصحتين سلف. هي وصفتنا كانت لليوم يا جماعة، ما تفلوا مالكم، ما عم نحكي. بالنسبة للون طبعا المفروكة، أنا اليوم مستعمل كنت شاي زلوفة، بدكم إياها غامقة أكتر بتحطوا الشاي الفلت بيعطيكم لون أكتر، لا أكتر ولا أقل. طعمتها مثل طعمة المفروكة الأصلية، جربوها وخبروني. بالنسبة للرشطة حطيتها على الوجه، مظبوط ما عملتها؟ أنا حطول الفيديو أكتر ساعتها. رابط فيديو القشطة أنا عامله تقريبا من شي سنة على القناة، رح حطلكن إياه بصندوق الوصف، فوتوا شوفوا أنا كيف عامل القشطة. هاي القشطة اللي أنا عاملها قشطة بالبيت وفيرة، بتطلعلكم كمية أكبر بكتير من قشطة الحليب اللي بتقشوها عن الوجه. عرفتوا إياها؟ إيه هيدي هي 100%. ف هيدي الطريقة اللي أنا عاملها بتعطيكم كمية دوبل، يعني ضرب 2 أو ضرب 3 حتى من الكمية اللي بتطلعوها انتو بس عن الوجه. سوري شردقنا. هذا كان كل شي لليوم، ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوا اكيد صرتوا حافظين الامثله. سبسكرايب، لايك وتشير، فعلوا زر الجرس، وزرعوا لنا كومنتات، كتروا هاي الكومنتات كتروهم.